السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع. كي دايرين خواتاتي الغزالات؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ الحمد لله. خواتاتي الغزالات، اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد القريصات ساهلين واقتصاديين ومعجونين غير بالماء وكيجيو يا سلام. وكذلك غادي نشارك معكم مركز ديال الحامض ان شاء الله تحتاجوه للشهر الفضيل وتحتفظوا به في المجمد. الصراحه كيكون هو الاساس ديال العصائر، كطحنوا فيه بزاف ديال الفواكه كيجي زوين. المهم خواتاتي الغزالات، الله يجازيكم بخير. الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ديالي ما تنساونيش من الاشتراك، اشتركوا معايا في القناه، ديروا لي واحد ابوني، الله يجازيكم بخير. وكذلك ديروا لي واحد لايك للفيديو وفعلوا زر الجرس باش توصلوا دائما بالجديد من القناه. خواتاتي الغزالات، بالنسبه لهذا العجين راه ما تنديروهش قاصح وما تنديروهش رطب، يعني تيكون متوسط، ما نجريوش بزاف وما نخليوش قاصح بزاف. المهم خواتاتي الغزالات، هنا درت واحد نص كيلو تاع الفورص. بالنسبه للفورص غير من الفورص باش كنعجن الخبز، ما درت 3 الحلويات لا حتى شي حاجه. المهم درت واحد الملعقه ديال حبه حلاوه، يمكن لكم ديروا حتى النافع، المهم هي اللي متوفره عندي درتها. حبه حلاوه كتجي فيهم اصلا زوينه. ودرت ربيع كاس خواتاتي تاع الزيت، 4 كاس ديال العنبه، ودرت نص كاس مع مرش ديال السنيده، يعني بحال ثلث كاس ديال السنيده تا هو ديال العنبه. ودرت خواتاتي ملعقه كبيره تاع الخميره، ودرت خواتاتي ابيض بيضه. وبالنسبه للاصفر راني احتفظت به. المهم خواتاتي الغزالات، هاد العجينه، هاد الكريسات او القريشلات تيجيو زوينين. خواتاتي بالنسبه للماء راني عجنت تقريبا بشي كاس ونص، او ما وصلت 2 كيسان. المهم نتوما عجنوا وديروا بشويه بشويه، ديروا الماء بشويه بشويه باش ما تجيراش لكم وما تقصحوهاش. عاوتاني خواتاتي خليتها هنا 20 دقيقه كترتاح. ها نتوما خواتاتي، ودرت انا كويرات كبار. بالنسبه لهاد الكويرات راه كبار من ديول الدرهم، بغيتو ديروا كويرات صغار يمكن لكم. انا درت كويرات كبار عطاتني 12 كوره. بالنسبه لكم لا درتو الكويرات صغار تعطيكم 25 كره او تعطيكم 24 كره بحال هكا. المهم خواتاتي، انا بالنسبه ليا بغيتهم قريصات كبار. الصراحه راه كنمونطي الفيديو حتى النهار الاخر، راه باتوا وفطرت بيهم. الصراحه راهم فنين، جاو فنين ومازال راهم باقيين عندي. المهم خواتاتي الغزالات، هنا من بعد ما كنكور دوك الكويرات كنقرصهم، ضروري تقرصوهم باش ما يجيوش عالين وما تجي فيهم البابه بزاف. المهم باش يجيو هما هادوك، يجيو البابه اللي كتكون الوسط منهم كتجي هي هذيك، ما كيجيوش البابه تجي البابه كثيره. المهم خواتاتي الغزالات، هنا راني تنقرصهم، غادي نقرصهم مزيان. هانتوما تنقرص ونعاود لانهم تيعاودوا بحال كيرجعوا شويه، كنعاود نقرصهم. وان شاء الله خواتاتي غادي نرشهم بالجنجلان. يمكن لكم تخليهم هكاك ودهنوهم بالكونفيتير ودير لهم الكوك، يمكن لكم ترشوهم بالجنجلان. هادو مادام قريشلات بلديين، انا قلت غادي ان شاء الله نرشهم بالجنجلان وناكل منهم، واللي بقى تنفطروا به ولا نديروا به الكوتي الغد ليه. المهم راه فطرت منهم ولكن راهم باقين خواتاتي الغزالات. هنايا راني كندهن بهذاك اصفر بيضه، درت لي شويه ديال الخل، بعض القطرات تاع الخل باش كنحيد لي الزفوريه وما تجيش ديك ريحه البيض مجهده في هاد الكريسات. المهم هذه هي الطريقه اللي كندير. بعض المرات كندير مع سكر سنيده باش يجيو حمرين بزاف. انا بالنسبه لي خواتاتي غنطيبهم في الفران الزنقه، ضروري تيجيو حمرين تيجيو زوينين. المهم نتوما كيما بغيتو طيبوهم في الدار ولا طيبوهم في الزنقه ولا اللي بغيتو، الا كان قريب لكم شي فران من الاحسن تيجيو زوينين في الفران الزنقه. المهم خواتاتي الغزالات، هنا غادي نرشهم بالجنجلان، راني كنرش فيهم وغادي نخليهم حتى يخمروا، حتى تطلع فيهم الخميره مزيان. هما السر ديال النجاح ديالهم حتى كتطلع فيهم الخميره مزيان. الا درتوهم وهما ما خامرينش راه ما تيجيوش زوينين. المهم خواتاتي هنا راه غادي نديرهم يخمروا وغادي نخليهم على جنب. ما غطيتهم ما حتى شي حاجه، غطيتهم غير بواحد البلاستيكه، ما غطيتهم كاع بشي حاجه اخرى. المهم غادي ندوز ان شاء الله باش غادي نصاوب هذا المركز تاع الحامض. خواتاتي هنا راه غسلت 6 كيلو تاع الحامض وغادي نصايبها ان شاء الله. خواتاتي كنحيد غير ديك القشره الصفراء وما تنحيدش الحامض كامل. الا بغيتو تصفيوه يمكن لكم تدوروا بديك القشره كامله تحيدوها. انا بالنسبه لي خواتاتي ما تنصفيش، كنخلي فيه ديك القشره ديالو، كتجي زوينه خاصه ملي كتجلس في المجمد، ما كتطلق لا مروريه ولا حتى شي حاجه. المهم غير كنحيد شويه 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 من الحامضه وكنحيد، ما كنديرش ديك القشره كامله. المهم خواتاتي ما توصلوش القشره البيضاء، ضروري غير من الفوق.
غير من الفوق، غير القشره الصفراء وصافي. المهم غادي نستمر معاهم. هذا خواتاتي راه عصير اقتصادي تيجي زوين مركز، كيجي زوين، كنحتفظ به في المجمد. المهم بالنسبه لهذا النهار راه غادي نديرو معكم، ونهار واحد اخر ملي غادي نبغي نجمعو راه غنخلي يومين فوق البوطاجي حتى ديك السنيده كتذوب فيه مزيان. عاد غادي نجمعو ونوريكم كيفاش غنديرو فاش كنجمعو. والقياس اللي غادي نبقى ندير ان شاء الله في العصائر، راه كنطحن فيه البنان، تنطحن فيه التفاح، تنطحن فيه الفريز، المهم تندير معاه بزاف الحاجات. المهم خواتاتي الغزالات، هنا راه كندير سنيده، السكر سنيده غادي نخلطو مع هاد القشور. كنبقى ندعك كيف ما كتشوفوا بهاد المعلقه، كنحرك وكندعك حتى كيطلقوا دوك القشور واحد داك الزيوت تاعهم وداك الشيء في هاد السكر سنيده، وكتولي ديك السكر سنيده فازقه بداك القشور، كتولي فازقه وكتولي الريحه زوينه. والله ما نقدر نوصف لكم اخواتاتي كون كنتو حدايا الريحه يا سلام. ها نتوما كنبقى ندعك مزيان حتى كيطلقوا ديك الريحه ديالهم مزيان. غادي خواتاتي دابا من بعد ما دعكت هاد السنيده غادي نديرها على جنب، وغادي ندوز ان شاء الله باش غادي نعصر هاد العصير. بالنسبه لهاد العصير تنعصروا في هاد العصاره الكهربائيه، يمكن لكم تعصروه في العصاره اليدويه. انا بالنسبه ليا هاد العصاره الكهربائيه كتسهل عليا الامور. في ساعه كنعصر فيها خواتاتي، هادي راها روبو، راه فيها كلشي. هاد العصاره هاد الماكينه راني خديتها من مرجان، كان فيها بروموسيون خديتها. كنعصر فيها العصير، تنطحن فيها الكفته، تنصوب فيها الخضر، فيها الهاشوار، كذلك كتقطع ليا القزبر ومعدنوس، كذلك كنطحن فيها العصائر، فيها الكاس الاخر داك الطويل، الكاس الكبير اللي كنطحنوا فيه العصائر. المهم تبارك الله راها زوينه، صدقات لي الحمد لله والشكر لله زوينه. المهم خواتاتي هنا من بعد ما كملت داك العصير كامل درتو في هاد الطويصه اللي كتغطى. هادو راني خديت منهم هاد الطاسه جوجات 300 ريال، وحده غادي نخليها غير العجينه، وحده غنخليها لهاد الاستعمالات بحال هكا اللي كيتغطاو. مثلا انا كنت خديت على اساس انني نبقى ندير فيها التمر، المهم غادي نخليها نستعمل فيها الاستعمالات اليوميه ديالي، اي حاجه درتها نديرها فيها. وحده راني خديتها العجينه. المهم خواتاتي الصراحه زوينه، صدقات لي هاد سميتها كتعجن، وملي كنغطي ديك العجينه كتصدق لي العجينه فيها زوينه. خواتاتي هنا راني صيفط هاد الكرواسه طابت في الفران وجات زوينه الصراحه، وجات هشيشه ما نقدرش نوصف لكم، راه جات فنه خواتاتي. بالنسبه لي انا وريت لكم هنا راه عطات اللون احسن، بالنسبه للطاوه ما كانش كيبان فيها اللون مزيان. وعمرت هنا خواتاتي واحد البريريت ديال اتاي بالشيبات، شهيتكم خواتاتي تشربوه معايا. صراحه ما درنا مع لا فرماج لا عسل لا حتى شي حاجه. المهم ديروا مع اللي بغيتو، ديروا مع الزبده، ديروا مع الفرماج بحال هكا، دوزوا هاد القريشلات باش ما بغيتو. المهم راه تيجيو زوينين ويمكن لكم تحتفظوا بهم، راه تيبقاو اكثر من اسبوع. غير ديرهم شي سطيله ولا شي سطل ولا شي سوبيره تيبقاو اكثر من اسبوع. المهم فين ما بغيتوهم جبدوا منهم كلوا، الصراحه تيجيو زوينين. ما ديرهم لا في الثلاجه حتى شي حاجه، احتفظوا بهم غير برا المجمد، برا عفوا الثلاجه، تيبقاو زوينين. هانتوما خواتاتي راه تنوريكم، تنقول لكم راه جاو زوينين، هانتوما الصراحه جاو فنين. كنتمنى خواتاتي يعجبكم هذا الفيديو وينال رضاكم. وإلا عجبكم خواتاتي الفيديو ما تنساونيش بالاشتراك، اشتركوا معايا في القناه. الله يجازيكم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى فيديو قادم ان شاء الله.